هل تصدق أن ضابطا قصير القامة عصبي المزاج تلقى صفعة من الملك الحسن الثاني أمام الجنرالات؟ إنه الكولونيل محمد عبابو، شاب في 35 من عمره يوم الهجوم على الصخيرات، قوي الصوت والحركة، متخرج من سانسير الفرنسية، لكنه لم يأخذ منها سوى الشهادة العسكرية. في الحاجب أجبر المجندين على مسيرة جهنمية نحو إفران 80 كيلومتر ذهابا وإيابا، انتهت بموت 5 طلبة جامعيين. غضب الملك، استدعاه، ولما حاول تبرير فعلته صفعه صفعة هزت كيانه. بعدها أبعد إلى هرموم، وهناك صار سيد الجنود، يعاملهم بقسوة، يجمع المال بطرق ملتوية، ويتزوج في العلن والسر. كان عصبيا إلى درجة أنه إذا أغلق جدار طريق بيته اقتحم الجدار بسيارته حتى هدمه. رجل يعيش على الحافة، قاس مثل الحديد ومندفع مثل الرصاص. في يوليوز 1971 حين دوى الرصاص في قصر الصخيرات كان اسم عبابو في قلب العاصفة. لكن ما الذي دفع هذا الضابط الغاضب ليجر وراءه المئات من الجنود نحو مجزرة غيرت تاريخ المغرب؟